السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا على خير. هذا فيديو درتو خاص للناس اللي راهم يسقسوا عليا وجاو وعيطوا ولقاو تليفوني مغلوق. انا يصرى لي حادث قدر الله ما شاء فعل، سلكت للموت كما يقولوا بشعره، الحمد لله يا ربي. خوتي انا راني مليح، راني الحمد لله. الساعة هذه راني مع الدواء، الطبيب قال لي لازم تريح، لازم تروبوزي. والتليفون ما نكذبش عليكم، انا بصراحة تليفون العائلة تاعي هما اللي منحي لي تليفون، قال لك حتى تريح وتلقى روحك. خوتي سمحوا لي، اللي راه يعيط لي ولا اللي راه يجي يحوس عليا، انا راني مع الدواء، راني في نداوي في ولاية من ولايات الغرب الجزائري. المهم خوتي سمحوا لي، راني مليح وادعوا لي بالشفاء ان شاء الله بربي. بارك الله فيكم.